بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في قناتكم. فضلا منكم وليس أمرا، أرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد إن شاء الله. ولا تنسوا ترك لنا تعليق فيه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إذا موضوع الفيديو هي آية قصيرة تقرأ 7 مرات فقط، تجعل كل من يكرهك يحبك ويسمع كلامك إن شاء الله. فقط يجب أن تقرأوا هذه الآية 7 مرات بنية صادقة وبحسن الظن بالله عز وجل، وأن تكونوا على طهارة بإذن الله وعلى نية إن شاء الله. إذا قبل أن نذكر لكم هذه الآية القصيرة، أطلب منكم أن تتركوا لنا بصمة إعجاب وتضغطوا على زر أعجبني لكي نرى كم من محب لصفحتنا لمزيد من الدعم والعطاء إن شاء الله. هي كالتالي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. صدق الله العظيم. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. صدق الله العظيم. إذن هذه الآية تقرأ 7 مرات كما قلت لكم.